السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا في هذا النهار، في هذا الفيديو هذا. صراحة توحشتكم، شحال هذه ما درت شي فيديو. هذا النهار قلت علاش لا نشارك معكم هذا القميص هذا، بغات تديه مولاتو، قلت علاش لا نشاركو معكم. الصراحة راني عيانه وما قاداش نهضر، ولكن بغيت نصورو قبل ما تديه السيده. قميص بفصاله مخزنيه، شوفوا كي جا. الصراحة ما توقعتوش يجي فن بحال هكا. فصاله مخزنيه والحزام جاي واعر، والخديمه، شوفوا لي الخديمه باليد كيفاش جايه، الطريزه باليد واللوينات، تويب blanc cassé في الكريب، الطريزات بالشويبي وال rose وداك الذهبي، جا روعه صراحه. وهاد العقيقات درتهم هنايا بالزمرد العادي، غير هما جاو في الذهبي باش يجيو مع هذاك الطريزه بالذهبي اللي رانا دايره. والخديمه مشات هكا صايرة بربعه الغرزات، ثلاثة ولا اربعة ديال الغريزات، وفيها هاد الطريزه هادي اللي عطاتها واحد الجمالية صراحه، جات فنه الصراحه، جواهر، لوحة فنيه. هانتوما تشوفوا اللوينات كيفاش جاو مناسقين، ما شاء الله. بصحة مولاتو، بصحتها وراحتها. خدمة اليد الصراحة كتعطي واحد الجمالية وشي حاجة اللي كتجي مختلفة وما كتلبسهاش كلشي الناس، يعني كيلبسوها غير الناس العشاقه صراحه. هانتوما تشوفوا ليا الحزام كي جات، اللبسه كاملة بالحزام، الطريزه جاية في الكميمه حتى هما. صراحة راني عيانه، ولكن مع شحال هادي ما درت شي فيديو، قلت خلي معليش انا نصور لكم هاد القميص هذا. شوفوا معايا الكميمات، عندها خفيفة، لكن ديك الطرزه صراحة هي اللي بينات القميص. وال couleur جا الصراحة ال blanc cassé كيجيو معاه كاع اللوينات، اي لوان دخلتيهم معاه مغلوقين ولا مفتوحين الصراحة كيجيو فنين. شوفوا معايا صراحة جا شي حاجة اللي زوينة. اسمحوا لي على التاخير، شحال هادي ما درت معكم شي حاجة. هاد النهار قلت نصور واخا راني عيانه صراحة، ولكن ماشي خسارة في وجوهكم العزيزة. الله العظيم الا كنبغي نصور دائما، ولكن الوقت راه ما كاينش الوقت الصراحة، مع الخدمة، خياطة المحل وخدمه اخرى راه ما سهلش. كنعلم العيالات في المركز وكنجي هنايا المحل، راكم عارفين الوقت راه ما كاينش، وزيد الوليدات والدار. ايوا غير سمحوا لي وصافي. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا الخفيف. وما تنسونيش دائما ب les likes ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة. نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله.